Bonsoir mes chers élèves. Aujourd'hui, on va corriger l'exercice lié à le cours les équations et les inéquations du second degré polynôme. هما اصلا دو كور ولكن في لي زيكزيرسيس كيجمعوهم في واحد ليكزيرسيس كيكون شامل كتلقاوه في لي بروف. الهدف ديالكم طبعا نتوما هو تفهموا الدرس من جهه وفي نفس الوقت تجيبوا واحد لا نوت بيان في لي بروف. بالنسبه ليكزيرسيس كما العاده راكم عارفين البلاصه فين غادي تلقاوه. الناس اللي متبعينا راه عارفين البلاصه فين كيلقاو اسفل الفيديو. الناس اللي جداد راه الفيديو اللي غادي تلقاوه في المحتوى في التحت غادي تكليكيو عليه وتخدموا عاد تشوفوا سميتو. مولف كنكتب التمرين هو الاول عاد كنكوريجيه، ولكن كنعرف ان الانسان كيولف العكز كيولي يقرا غير التمرين في الفيديو يتفرج فيه. اذا ضروري تشوفوا الكور تشوفوا ليكزيرسيس بعدا عاد نخرجوا اونصومبل. اذا هاد ليكزيرسيس كيبدا كما يلي. اون كونسيدير لو بولينوم بي دي اكس. اذا غادي نكتب البولينوم هنايا بي de x est égal à 2x à la puissance 3 plus 7x au carré plus 2x moins 3. Comme vous voyez ici, le polynôme il y a un troisième degré. C'est un polynôme de troisième degré puisque le plus grand puissance est 3. Alors, le polynôme a le degré dialogue il y a 3. Et la question il a montré que moins 1 est une racine de بي دي اكس. حنا قرينا انه امتى كيكون العدد غاصين الا كان بي دي ديالو كيساوي صفر. سيتادير الا كانت دو غاصين ديال هذا البولينوم فاش نبغي نحسب بي دي دو خصني نلقى ايتيغال زيرو. الوغ بور مونطري كو موان زان ايتين غاصين دو بي دي اكس il faut calculer بي موان زان. الوغ on calcule بي موان زان tout simplement دو فوا واخا يكون داكشي باين ديطايي الاستاذ بحال هكا باش يعرف كيف فاهم. فوا موان زان موان 3 في ماركيتي اكس كدير بلاصتو موان زان بويسك 3 امبير. الوغ موان زان على بويسونس 3 سي موان زان. موان زان فوا 2 موان 2 موان زان او كاري سي 1 1 فوا 7 7 موان 2 موان 3. نتوما عارفين واش الاولويه للضرب. إذا موان 2 موان 2 موان 4 موان 4 موان 3 موان 7 موان 7 بلس 7 تيغال 0. الوغ ملي خرجت ليا بي موان زان 0 دونك موان زان ايتين راسين دو بي لي اكس. مزيان. إذا هنايا في الكيستيون بي طلبت ديدوير اون فاكتوريزاسيون دو بي لي اكس. الوغ خصني نعمل بي لي اكس. اذا انت تقول لي استاذ كيفاش نعمل هذه انا ما حافظش ماشي متطابقه ماشي ايدونتيتي روماركابل ما كيبانش ليا نفس لي زيد شي عامل مشترك بيناتهم، ولكن اون بو لو فاكتوريزي اون يوتيليزون لا غاسين اللي لقينا في السؤال الفايت. اذا السؤال الفايت طلب منا واش ان هو غاسين ديدويت انه غاسين. الوغ هاد البولينوم هادي قابله للقسمه على اكس موان لو غاسين. اذا حنا شفنا ديفيزيون اوكليديان كنكتبوا 2x à la puissance 3 plus 7x au carré plus 2x moins 3 كنديروا ديفيزيون اوكليديان sur x moins لو غاسين. بويسك الغاسين هنايا لا غاسين هنا عندي هي موان زير موان مع موان هي بلس. اذا بلس 1. اذا غادي ندير قسمه اقليديه على اكس بلس 1. هادشي راه شفتوه في الكور. نتمنى انه ما تكونش عندكم مشاكل في الكور وتكونوا ضابطين المسائل ديالكم. الوغ القسمه عاديه عندي اكس على بويسونس 3 عندي هنا اكس. اذا فشحال غادي نضرب باش نلقى هذه؟ غادي نضرب في 2 x à la puissance 2. C'est normal. x fois 2x à la puissance 2 كتعطيني 2x à la puissance 3. Alors 2x à la puissance 3 2x au carré fois 1 هي 2x au carré. إذا وكندير ناقص. كاين اللي كيدير ناقص ضمنيا كاين اللي كيكتبها كما هي عاد كيدير ناقص كل طريقته. كاين اللي كيدير هنا وكيحط وكيبدل الإشارة وكيجمع. كاين اللي كيحط عاد وكيدير ناقص. هنا راه بحال إذا هنا كتعطيني 0 7x au carré moins 2x au carré كتعطيني 5x au carré plus 2x moins 3. إذا ثم غادي نضرب هنا في 5x بويسك هنا عندي 5x au carré وهنا x غادي نضرب في 5x au carré plus 5x ثم كنديرو
soustraction كما مولفين. إذا هنا 0 2x moins 5x c'est moins 3x. وكنزل moins 3. Donc multiple moins 3. إذا غادي ندير هنا moins 3. Moins 3 fois x moins 3x. Moins 3 fois واحد هي moins 3. ثم كتعطيني 0 puisqu'ils sont pareils. Alors ملي عطاني الباقي صفر اذا القسمه الاقليديه ديالي صحيح حيت انا عارف واش موازن هو غاسل. اذا كما هو العاده مولفين حنا ملي كنقسموا مثلا 10 وكنقسموها على جوج وكتعطيني 5 والباقي صفر كنقولوا 10 اتيكال 2 فوا 5 بلس لو ريست هنا بزيرو. اذا ولكن هنايا يعني بهذه الطريقه هذه كما مولفين في داكشي اللي شفتو بريمير بنفس الطريقه غادي نخدموا هذه بمعنى ان هاد البولينوم هذه كلها اللي هي 2x على بويسونس 3 بلس 7x au carré plus 2x moins 3 est égal x plus 1 عامل 2x au carré plus 5x moins 3. Ça y est, et j'espère يكون داكشي ماضي وانكم بيان كومبروندر هاد كيستيون ما عندكمش في مشاكل وراه كيستيون ديال لي الجبر توجور سون فاسيل جيست لي كالكيل. Donc on va commencer corriger la correction de l'exercice de question 2 résoudre dans R P de x est égal 0 puis factoriser P de x aux 3 polynômes de premier degré. Ça y est, c'est très facile. Donc, ملي درنا التعميل ديال هاد P de x يعني يمكن ليا نحل المعادلة ديال P de x est égal 0 بكل بساطة حيت معملة عندي x on a x plus 1 2x au carré plus 5x moins 3 est égal 0. Donc x plus 1 égale 0 ou 2x au carré plus 5x moins 3 est égal 0. إذا في هذه الحالة عندي x égale moins 1 ou إذا شفنا في équation de deuxième degré on calcule le discriminant ou كنشوفوا s'il est supérieur à 0 il admet deux solutions, s'il est inférieur de 0 n'existe pas solution, s'il est égal à 0 donc il y a seule solution. إذا في هذه الحالة هذه عندي 2x au carré plus 5x moins 3 إذا delta est égal b au carré moins 4ac. Donc b au carré moins 4ac. إذا b au carré c'est 25 moins 4 fois 2 fois moins 3. Alors 25 إذا هنايا 4 في 2 12 12 في 3 4 في 2 8 باردون 8 في 3 24 moins 1 هي بوزيتيف إذا دونك بلس 24 est égal 49. مزيان إذا بما أن لو ديسكريمونور هنا يمكن يتكتب سو فورم كاري إذا كيقبل غاسين يقدر يخرج لي الحلول المقادين. إذا هنايا x est égal moins b plus racine delta sur 2 ans. Donc moins b c'est moins 5 plus racine de 49 il y a 7 2a il y a 4 ou x est égal moins b moins racine delta sur 2 ans. Alors est égal moins 5 moins 7 sur 4. Donc moins 5 plus 7 c'est 2, 2 sur 4 c'est 1 sur 2. Alors moins 5 moins 7 c'est moins 12 sur 4 est égal 3, est égal moins 3. Donc x est égal moins 3 ou bien x est égal 1 sur 2. إذا في هذه الحالة ملي كيخرجوا ليا الأعداد فيهم 1 على 2 باقي 3 مزيان نتأكد نفيريفي أكثر باش نشوف واش داكشي صحيح ولا لا. إذا كنروبلاسي لي سوليسيون ديالي في ليكواسيون باش نشوف واش فعلا داكشي هو هذاك ولا لا. Ça y est, إذا moins 3 aussi. 9, 9, 18, plus moins 15,
moins 3. C'est bien. Les solutions sont correctes. Alors, هنايا غادي ندير S moins 1 sur 2 moins 3. Alors, هنا كما كتشوفوا les solutions ديالي كنكتبهم sous forme de S. Troisième degré, يعني هنا ماشي بالضرورة غير troisième degré toujours غادي تلقاو دو سوليسيون trois solutions. إذا كاينين حالات تقدر تلقاو فيهم دو سوليسيون إكسيتيرا. إذا هنايا بما أنني لقيت الحلول طلبوا مني puis factoriser Px en 3 polynômes de premier degré. C'est facile puisqu'on a trouvé les trois solutions. Les trois solutions هما في نفس الوقت هما les trois racines ديال polynôme Px. لاحظوا كيفاش غادي نعمل. غادي نعطيكم طريقه سهله بلا ما نعاود ندير عاوتاني قسمه اقليديه ولا شي حاجه. حنا كنا عملنا بهذا الشكل كتبنا x plus 1 ودرنا هنا 2x au carré moins plus 5x moins 3. صايي اذا هذا ماشي بروميير دوغري ومطلوب منا اننا نعملوه الى عوامل من الدرجه الاولى. هذا عامل من الدرجه الاولى مي هاد ليكواسيون هذه اللي عندي هنا ديال دوزيام دوغري. الوغ اشنو غادي ندير هنايا؟ انا عارف واش هادو عندهم حلين اللي هما واحد على جوج اي موان 3. اذا اشنو غادي ندير هنا؟ كاينه واحد القاعده بعض المرات كيعطيها لكم الاستاذ في الكل وما كنتبعوش ليها بزاف. انتبهوا الا عندي ايكواسيون دو دوزيام دوغري ولقيت جوج الحلول اللي هما x1 و x2 اذا يمكن لي نعمل هاد المعادله من الدرجه الثانيه بهذا الشكل a عامل x moins x1 عامل x moins x2. اذا بهذه الطريقه هذه يمكن لي نعمل الى طبقت القاعده هذه كتعطى بعض المرات في غومارك ولا شي بلاصه بعض المرات ما كتعطاش في الكور ولكن ضروريه. لاحظوا انه كاين اللي كيصحابوا x ناقص الحل الاول x ناقص الحل الثاني. لا ما تنساش عندك a غير معظم المعادلات في الاقسام كيتعطيكم a انتجار واحد. داكشي علاش بنادم كيصحاب واش صافي الا خرجوا لي جوج الحلول راه x ناقص الحل الاول x ناقص الحل الثاني ضروري هاد a. اذا هذه غنزل x انا هنا هادي ندير a شنو هي عندي هي جوج ها هي عامل شنو عامل x ناقص الحل الاول x ناقص الحل الثاني x moins 3 سيتادير x plus 3. هاد دو هادي يمكن لي نجيبها هنا ويمكن لي ندخلها مع هادي الا بغيت. هاد دو الا درتها هنا يمكن لي نشرها في الداخل زعما الا مديرونجياك انت يمكن تكتبها على شكل 2x moins 1 x plus 3. اذا كيف ما كان الحال بغيتي تدخلها لداخل دخلها بغيتي تخليها برا نخليها. اذا في نهايه المطاف استطعت انني نكتبها على شكل 3 ديال لي بولينوم ديال بروميير دوغري. لاحظوا انكم هنايا قدام واحد ليكزيرسيس اللي كيتعطاو كيفحالو في لي زيبروف. Alors, question 3. Résoudre dans R l'inéquation Px supérieur ou égal 0. إذا هنا باش نحل المتراجعة خصني ندير واحد طابلو دو سين اللي كيتسمى جدول الإشارة. إذا جدول الإشارة ضروري باش نعرف فين غيكون عندي بوزيتيف وفين غيكون عندي نيجاتيف. إذا نديرو هاد جدول الإشارة هذا. إذا بكل بساطة كندير الطابلو كما كتشوفو ها هو كندير 3 لين بويسك il y a 3 polynômes de premier degré. إذا كندير الطابلو فيه 3 لين واللين الرابعة كيكون بهذا الشكل. إذا غادي نكتب x plus 1 نكتب 2x moins 1 ونكتب هنايا x plus 3 ثم غادي نزيد هنايا بيلي اكس اللي هي زعما جامعه كلشي هادو بيلي اكس اللي هي x plus 1 عامل 2x moins 1 عامل x plus 3. جيسبيغ انكم تكونوا فهمتوا هاد الطابلو دو سين وهانتوما كتفهموا معنا الا ما كنتوش فاهمينو. دابا كتجي x plus 1 فين كتنعدم x plus 1 في ناقص واحد. فين كتنعدم هادي في واحد على جوج. يعني دوك الحلول اللي لقيت في المعادله ديال الدرجه الثالثه شنو لقينا؟ لقينا ناقص واحد لقينا واحد على جوج ولقينا موان 3. اذا كنحاول نرتبهم من الاصغر للاكبر. من الاصغر للاكبر. الاصغر هو موان 3 ثم كنتبعها موان 1 ثم واحد على جوج.
هنا خلاص راه عندي موان لانفيني وعندي هنا بليس لانفيني. اذا اكس بليس ان كينعدم في هنا كندير زيرو. صايي كنشوف لاحظوا كنشوف كيفاش داير اكس، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بويسك الي بوزيتيف يعني اللي قبل زيرو كيكون نيجاتيف، اللي بعد زيرو كيكون بوزيتيف، ضروري هذه راه معروفه. ثم 2 اكس موان زيرو فين كتنعدم هنا. اذا كيفاش داير المعامل ديال اكس، بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. الوغ اللي بعد صفر زائد اللي قبل صفر ناقص. كنزل هاد الخطوطه كلهم. ثم اكس بلس 3 كينعدم هنا ما كاين والو. اذا اكس المعامل ديالو بوزيتيف، الوغ قبل صفر موان بعد صفر بليس بليس بليس. وهنا كلشي كنديرو فيه زيرو زيرو زيرو. تري بيان. اذا موان موان بليس بليس موان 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 بليس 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 مع موان هي موان 3 بليس الوغ بليس. مطلوب منا في ليكواسيون نشوفو بي اكس سوبيريور و ايكال زيرو. اذا سوبيريور ايكال زيرو كاين في هاد لانترفال هذا وفي هاد لانترفال. الوغ اس بويسكيل يا سوبيريور و ايكال يعني اكبر او يساوي، غادي ندير فيرمي يعني موان 3 فيرمي حتى موان زان. انيون عاوتاني من ان سير 2 حتى بليس لانفيني توجور اوفير. و هاني لقيت الحلول ديال لي ليكواسيون. لاحظوا الا درتو خطا في التعمير ولا في شي حاجه من الاول دونك ليكزيرسيس كله مشى. اذا في الكيستيون الاخير اللي هو كيستيون بي، فوالا. اذا صافي راكم فهمتوا هاد المسائل هادو. اذا نمسحوهم. إذا المطلوب منا هو لاحظوا المطلوب منا نستنتجوا الحلول ديال هاد ليكواسيون هادي. لاحظوا إكس 2 راسين إكس بليس 7 بليس 2 راسين إكس موان 3. إذا هاد السؤال شوية فيه لانتيليجونس هنايا إتيكال زيرو. هذا السؤال فيه شويه ديال لانتيليجونس، شويه ديال الذكاء. بكل بساطه غادي ندير ديفلوبمون باش تلاحظوا معايا واحد الحاجه. لاحظوا 2 اكس راسين اكس بليس 7 اكس بليس 2 راسين اكس موان 3 ايكال زيرو. الا انتبهتوا فان هذه المعادله كتشبه لهذه المعادله هذه. هي كي بحال الا شنو درنا، كي بحال الا درنا شونجمون دو فاريابل. بحال الا هنايا سيبوزون كو اكس هي راسين اكس. لاحظوا شوفوا معايا كيفاش غادي نديرو. اذا اون بوز، لاحظوا اون بوز غروند اكس اتيكال راسين اكس. درت واحد الشونجمون دو فاريابل باش تبان ليا كتشبه الاولى. الا اعتبرت راسين اكس غروند اكس، لاحظوا هذه تكون شنو؟ اكس او كاري اكس. لاحظوا حيت راسين اكس هي غروند اكس، اذا اكس بوتيت اكس غتساوي غروند اكس او كاري مع هذيك اكس هي اكس على بويسونس 3. لاحظوا غادي تكون هكا. انتبهوا فيما كانت غاسين اكس ديروا غروند اكس، وفيما كانت اكس كديروا غروند اكس او كاري. راه باينه الا كانت هذه هكا راه سيتادير ان غروند اكس او كاري ايتيكال بوتيت اكس، راه باينه. اذا علاش درت هذا الشونجمون دو فاريابل؟ لاحظوا ولات كتشبه ليا هاد المعادله الاولى. صايي اذا ملي ولات كتشبه ليا دونك انا عارف الحلول ديال هاد المعادله. عندها ثلاثه الحلول الا بقينا عاقلين. عندها غروند اكس ايتيكال موان زان، وعندها او غروند اكس ايتيكال كوا ايتيكال 1 سير 2 و غروند اكس ايتيكال موان 3. اذا هادو الحلول اللي استنتجنا، ولكن حنا كنقلبوا على بوتيت اكس في هذه الحاله. اذا كنرومبلاسيو غروند اكس براسين اكس، هادي امبوسيبل. اذا هادي امبوسيبل بويسك غاسين مع عمرو كيكون نيجاتيف، اذا هادي امبوسيبل.
وهذه امبوسيبل، كتبقى ليا غاسين اكس كتساوي ليا 1 سير 2. اذا في هذه الحاله الا كانت غاسين اكس كتساوي ليا 1 سير 2، الوغ اكس ايتيغال كومبيان؟ اكس ايتيغال 1 سير 4. راسين اكس 1 سير 2 كنديرو او كاري كتخرج منها اكس ايتيغال 1 سير 4. اذا في هذه الحاله الحلول ديال هاد المعادله هذه هي اس ايتيغال 1 سير 4. لاحظتوا اذا هادو من بعض التقنيات اللي كيتعطاو. للاسف ما كاينينش هادوك الاخرين، وراه باينه غاسين اكس كتساوي 1 سير 2، الوغ بويسك غاسين 1 سير 4 هي 1 سير 2 هي هذيك. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ليكزيرسيس. ديزولي كاين غير شويه ديال لا فاتيك مع العمل الى اخره. المهم الا كان عندكم شي تساؤلات راسلونا في الصفحه ديالنا. ما تنساوش راه الجروب يمكن لكم تلوحوا لي دوني ديالكم وتبادلوا بيناتكم المعلومات. نتوما الان ان شاء الله راه نتوما كثار ويمكن لكم تبادلوا بيناتكم المعلومات، والباقي كيعاون سيزيام وسيزيام كيعاونوا سابيام وهكذا. اذا دمتم اوفياء. السلام عليكم.